السلام عليكم خوتي وخواتي، الصباح عليكم، كلشي بخير. كنحيي الاخ العميم السي عبد الله الوشيت، الصحافي الاعلامي كنحييوه، وما نشكرش المستندة ديالك والدعم ديالك في الحفلة ديال الجمعية، وشكرا لك بزاف. واحد كتحتاجها كتكون معايا، لهذا الله يخليك علينا ويطول في عمرك. التوفيق والسداد على داكشي اللي كدير انت، دائما واحد الشاب اللي ما مشيتيش مع التفاهة، مشيتي مع الفن الاصيل، مشيتي مع الظاهرة الغيوانيه، خديتي كاع وسميتي جمعية جيل جلاله اللي هي يعني واحد الجمعية اللي جيل جلاله، كتعرف شنو هي جيل جلاله؟ جيل جلاله من فطاحله الكلمة، من فطاحله الايقاعات، وتبارك الله عليك.